يعني بشوف هيك هيك بحس، ايه هيك عم حس، ما بعرف بس عم حس، يعني عم حس. فهمتي علي؟ فهمتي؟ والله فهمت عليك حبيبي، والله فهمت. يعني ما رح شوفك بكره؟ اكيد رح تشوفني، خلص مثل ما بدك، اكيد حنشوف بعض. بكره الساعة 5 عباب الجنينة إذا عشنا. وإذا ما عشنا؟ والله إذا ما عشنا بشوفك بنفس الوقت بنفس المكان بس بعد بكره. إيه مثل ما بدك حبيبي.